Got pharmacy style. Pharmacy style. السلام عليكم يا ناس الخير، ان شاء الله تكونوا bien. جيتكم اليوم في فيديو ن présenter لكم فيها la chaîne ديالي ونعطيكم les deux raisons اللي على جالهم حليت هاد la chaîne في وقت الكورونا. Mais قبل لازم ن présenter لكم روحي. انايا اسمي غوامي مريم، je suis docteur en pharmacie. كملت قرايتي en 2018 وقريت في la faculté de médecine d'Alger, département de pharmacie. نروحو علاش فتحت هاد la chaîne. ماشي قاعدة هكا وقلت لا نزهيهم شويه، ما رايحين نزهاو في les vidéos, mais le but est plus grand. عندي la première raison اللي حليت على جالها la chaîne هي اني حبيت نمد des conseils les pharmaciens d'officine، معناتها الصيادله اللي يخدموا في الصيدليات، et les vendeurs en pharmacie, des conseils de comptoir يعاونوهم في تعاملاتهم اليومية مع المرضى، مع les patients. Et la deuxième raison هي bon تابعه la première، هي ان نوعوا الناس ب le rôle du pharmacien dans la société، نوعيو الناس بدور الصيدلاني في المجتمع ديالنا، parce que الناس يديروا في بالهم باللي تقرا تكمل قرايتك تحل une boutique تبيع وخلاص، ما تتفلسف عليه ما والو، يجي يعطيك l'ordonnance ولا des fois بلا l'ordonnance، ي demander لك الدواء تعطيهولو يعطيك دراهمك وتحبس، ما تكثرش معاه الهضره. La deuxième raison اللي على جالها فتحنا هاد la chaîne, la deuxième partie تاع les vidéos راح تكون destinée aux étudiants pharmacie، اللي ن essayer نعطيهم فيها des conseils, des astuces كنت ن utiliser هم كي كنت نقرا، وحوايج كنت نتمنى انهم الناس قالوهم لي كي كنت نقرا قبل ما نكمل قرايتي. حوايج راح يعاونوك كي تخدم plus tard، حوايج بزاف يفيدوك وماشي كاع الناس راح تلقاهم يقولوهم لك autant qu'étudiant. حوست plusieurs fois، حوست في les chaînes YouTube algériennes، في les blogs، ما صبتش vraiment les pages Facebook، ما كاش vraiment un site اللي يمد les étudiants des conseils كيما اللي رانا ن essayer نمدهم لكم. ان شاء الله ربي يوفقني ونكون مفيدة ليكم كامل. دوكا ما نقول لكم غير تبقاو على خير، تهلاو في رواحكم.